نعم بابا، جعبتك تكسرت. البيرو هذا راه بتاع خلاص فاتورات. الجعب عند مدام عفيفة. وين؟ الفوق، quatrième étage. خويا، انا نصلي، شنو نعمل في قصان الماء؟ يتيمم بابا، ديننا مسهل راه، دينا دين يسر. نعم، شنو قلت لي؟ الماء مقصوصة؟ بربي تصدق في داري الماء ما يقصش. هيا تبعني تبعني، ايه service وفاه انا هي باش نزك تعمل douche و sauna واللي تبي في داري. هيا ميمة تبعني. ما ها الجعبة تصدت، توا نجي معاك نصرحها لك. تفضل ميمة تفضل، اقعد. ها لالا، قل لي، الماء مقصوص في دارك؟ اي داري شبيها؟ لا، الماء يمشي 24 sur 24 في داري. عمالة هاي قل لي، معرسة؟ لا اختي، توا العوان مش يقصوا في الضوء، حد فوق القانون هوني. هاي سامحني، عايشك، نخدموا على رواحنا. خويا، راني نتوضا خمسة مرات في النهار. ايه، ما قال لك حتى تنقض الوضوء بابا. انا قلبي ما يعطينيش مواطنه ترقد وما عندهاش ماء في دارها. تو ما نكلم لك الجماعه يرجعوا لك الماء يا ما. خويا، الماء قاعد يهبط اصفر في داري. ريت كيفاش ما تحمدوش ربي؟ هذيك الدولة قاعدة تدلل فينا بابا، مرة ليمونادة مرة تاي، تاكلوا في الغلة وتسبوا في الملة.